السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في تحفيل التحفيل. النهاردة يوم للتاريخ، وسجل عندك بتاريخ 25/2/2023 بيتم القضاء المصري بينفذ حكم حبس المستشار مرتضى منصور شهر في قضية سب كابتن محمود الخطيب، وعلى لسانه وعلى صفحته بيقول إني لأول مرة في التاريخ رئيس نادي الأهلي يحبس رئيس نادي الزمالك. هي ما تقالش كده، يعني هي ما تقالش كده، هي تقال إن يعني الطبيعي والعدل إن الأخلاق والقيم تهزم الشر، إن الأدب والالتزام والاحترام يهزم صليط اللسان ويهزم الأفعال السيئة ويهزم الفاسد. ايا كان الحكم هيتنفذ ازاي او هيمشي ازاي في مصر، ولكن الموضوع صعب قوي. النقطة الثانية قال لك كالعادة ان يتم استبعادي، بينمي طبعا على لقاء القمة الشهير التاريخي القاضية واللقاء بتاع الترجي وافريقيا. دلوقتي كده انت بعيد في افريقيا، كده بقالك 20 سنه، فمش استبعادك المره اللي فاتت اللي باسباب سياسيه، وان انت شتمت رئيس الوزراء والوزير وشتمت مصر كلها، ويتم استبعادك عن نادي الزمالك ويعينوا لجنه مؤقته. هو ده اللي هيفرق في الفرقه. ولو ان هو تم استبعادك بعد المباراه مش قبلها، يعني بعد مباراه القمه التاريخيه في افريقيا، مش قبلها. ودلوقتي انت بتتحبس وماتشك مع الترجي، وانت كده اخر ترتيب المجموعه في افريقيا، وترتيبك في الدوري السادس. زي ما قعدت تقول يا تالت الدوري، انت السادس يا حبيبي والخامس، واخرك هتجيب الرابع. فالموضوع صعب، فما ترميش الكلام. يعني انت كده مستواك سيء وهتخسر في الترجي، يعني النهارده هتبقى علامه. وبيناشد يا جمهور الزمالك اللي بيختلف واللي بيتفق معايا والنادي هو ما طول عمر النادي فيه مشاكل من قبل مرتضى وبعد مرتضى. طول عمر عندك مشاكل يا سياده المستشار، عنده مشاكل مع النادي الاهلي من ساعه ما اتطرد من النادي الاهلي. هو عنده مشاكل وعنده مواضيع كتيره قوي كده، وحاجات نفسيه وحاجات. انتصر الاخلاق والمبادئ، انتصر الاحترام، انتصر القضاء المصري. يا رب تكمل على خير يعني، ويبقوا فعلا متصيدين لاي اخطاء واي تجاوزات. انتصر رجع الساعات يا خطيب. دايما الاشاعات والافتراء والابتلاء على اشخاص عمره ما بيدوم، يعني عمر الشر ما بيدوم، الخير هو اللي بيدوم. يوم تاريخي وفارق في تاريخ مصر ان المستشار مرتضى منصور يتحبس عن طريق كوره، مش حاجه سياسيه او حاجه جهنميه. ولكن طبعا المحنكين وجمهور الزمالك المتوازن والاسد واللبلبلا والدكر ودكر العالم ودكر الدنيا وهو دكر عليهم يعني، ومعرفش. ولكن الحقيقه ان هم يطلعوا بشويه اشاعات وحاجات، وان بيهدوا النادي واللبلبلا، وان الاهلي ازاي ما ياخدش الدوري 3 سنين، ما ينفعش. الدوله واقفه جنبك بديونك بمشاكلك بحواراتك بقيدك بدنيتك. فيعني بلاش نغمه الدوله، لان انتم مفضوحين. الاحتواء والتحكيم لما يبعد عنكم قلتوا الفار، فانتوا يعني طول عمركم بتلاقوا اي شماعه عشان تداروا خيبتكم وخسارتكم وفضايحكم. فأحب أسجل اليوم ده فارق في تاريخ الكورة المصرية. اليوم ده يوم عالمي، حبس المستشار مرتضى منصور شهر، واجب التنفيذ. السلام عليكم.